أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سورة النصر. سورة النصر مدنية. مدنية. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله لفظ الله بارك करो في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفر إنه كان توابا.